السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير يا أهل السناب. أنا أذكر يا طوال الأعمار أن أبو طلال بيصحيني فجأة ما أدري كيف، جيت في القناة ف أبو علي عبد الله. اي والله عبد الله يا مرحبا. كيف أبو علي؟ انا قلت شكل السالفة ذي بتضرب زي سالفة البنجر. يلا حبيبي علي، عساك طيب. والله اللي مرحبا. وصدفه يا رجل واجهتني. انا كنت احسب ابو طلال بيصحيني وفجاة لاني لا ترك في الحلم والله. شوي بيصحيك ابو طلال. يا ولد يلا يا ولدي قم قم قم. والله يا رجال كنا جدنا، اقسم بالله ما اقدر شيء. لكن احبك ابو طلال، لكن لا يشوفنا يزعل. اي لا نحبك، نحبك يا ابو طلال. هذه هي قلبي وهذا ما حريص اجل. ها ارحب ارحب يا ابو محمد. هلا والله اللي مرحبا في قسما بالله بوديكم مكان يا عيال. ايوه بعد الشغل الكبير وتفكير المسرحية. خلاص صدعنا، نبي نروح مكان رايق، نسولف نضحك نهرج. طلعت خبره في الرياض يا اخي. انا قبلك حتى ما شاء الله عليك. لا ما عليك، اوديك اماكن حلوة. حلو، بيض الله وجهك. وجهك يا قلبي. ارحب والله. يلا حيه. الله يحييك، ترحب بالمطر. وش حالك؟ اقسم بمن حل القسم انها من ابرك الليالي والحزات اللي نواجهك فيها. انت من الشخصيات. محمد ايش فيك؟ دقيقة يا ولد دقيقة. هد ولد ايش فيك؟ لا حول ولا قوة الا بالله. الربشه ما هي بزين يا اخي. الناس تمشي بشويش. قطعت سالفتي وقطعت. ايوه هو صح لسانك. اقول من خلاص. هذول يا اخوان الهنود اذا راحوا للسعودية. ليش تصورني وانا اصور؟ الله لا يوفق، الله لا يوفق يصورني. سوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا معزوم مع أخوي الغالي سالم محمد الغامدي، أشكره جزيل الشكر على هذه المائدة الطعام اللي راح يقدمها لنا في مطعم من أفخم المطاعم في السعودية، صح ولا؟ نعم نعم. كلمة يا أبو محمد عن المطعم. و أول شيء أقول الله يحييك أستاذ تركي، صراحة مستانس في إن طلعنا ولا رجعنا. المطعم هذا أنا أعرفه من زمان، لذيذ جدا، فهمت؟ بس الغلط إن مثل أشكالك يجون هنا، فهمت؟ ها؟ الغلط إن مثل أشكالك يجون هنا. ها؟ الغلط إن مثل أشكالك يجون هنا. يعني كيف؟ يعني كيف يعني يعني أنت عافة في هذا المطعم، فهمت؟ حتى الناس يطلعون يقولون وي وش هذا؟ يا ربي وش هذا؟ فهمت؟ ما يدرون. شكرا ابو محمد، مقابله كانت جدا جميلة. شكرا. والله يطول عمرك شكرا لك. وش صار يا ولد؟ لا هذه حق الورد انا بداك. هذا ما فيها الا ماذا؟ ما عينا ولا العقال تفضل. الحاضر. لا لا عندك يا ابو محمد؟ لا والله عندك. لا والله عندك. لا اكبر مني، اكبر مني، اكبر مني، اكبر مني، اكبر. طيب لا بس انت اخوي الكبير. انت هنا. ايه يلا. كذا انا ابغاها عندك. اجل عند تركي. يلا. هذا شنو؟ هذا يا قلبي. شوف افتحوا شوف. افتحوا شوف. بعدين ترى يعني حسابه شوية. شوي يعني يعني عندك؟ تم عندك. مشان ابو محمد. مشان. خلينا نشوف. ما شفت الرقم. لا لا. لا اله الا الله. بيض الله وجهك. بيض الله وجهك. لا حول ولا قوة الا بالله. اللهم اجرني في مصيبتي. بيض الله وجهك. وش ذا؟ انت تقدر، انت اخويا. ما يبغى يا هذا بطلع هذا يمشيني شهر. تقدر، انت اخويا. انا اخوك. انت اخويا انا وسالم. ايوه انا احنا اخوان، احنا اخوان. اخوان تركي، احنا اخوان تركي. تركي. انا قلت ابشر بالسعد صح؟ يلا.